بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ جدع المشترك العلمي، وكما وعدتكم في الحصة الماضية فسوف أخصص هذه الحصة إن شاء الله لتصحيح التمرين التطبيقي الذي اقترحته عليكم في الحصة الماضية. إلا أن الجديد في هذه الحصة إن شاء الله سوف أستعمل لغة بسيطة جدا، أو سأحاول أن أمزج بين اللغتين العربية والفرنسية كي يتمكن جميع التلاميذ من فهم مضامين الحل الذي سأقدمه لكم إن شاء الله لاحقا. إذن فبالنسبة للدرس اللي عندنا هو جينيراليتي سور لي فونكسيون نوميريك. التمرين اللي غادي نعالجوه إن شاء الله، التمرين التطبيقي اللي غنعالجوه يعني كيتمحور حول درس جينيراليتي سور لي فونكسيون نوميريك. إذن لا سوليسيون ديال ليكزيرسيس دابليكاسيون، لي زوبجيكتيف ديال ليكزيرسيس يعني الأهداف ديالو. أولا يعني ميتريزي لي تكنيك دو لا ديتيرميناسيون دو لونسومبل دو ديفينيسيون دو فونكسيون نوميريك، يعني تمكنوا باش تحددوا لونسومبل دو ديفينيسيون ديال واحد لا فونكسيون نوميريك. حيت هاد لونسومبل دو ديفينيسيون راه تري امبورطونت من بعد ان شاء الله، يعني في السنة المقبلة إن شاء الله، وفي السنة إن شاء الله ديال السنة الثانية بكالوريا. تلاحظوا بأن هاد لونسومبل ديال ديفينيسيون ضروري خصكم تركزوا عليها إن شاء الله باش تكونوا فاهمينها إن شاء الله ابتداء من هاد السنة. إذا غادي نمروا دابا إن شاء الله باش نديروا لا سوليسيون ديالنا ديال ليكزيرسيس دابليكاسيون. دونك ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي طرحته في الحصة الماضية هو هذا. إذن déterminer l'ensemble de définitions de la fonction f dans les cas suivants. عندكم هنا 9 ديال الحالات. إذا إن شاء الله غادي نمر باش نجاوب على ليكزومبل الأولاني. Exemple 1. Donc, on a f de x est égal x carré plus 2x plus 1. كتلاحظوا معايا بأن هذه c'est une fonction polynôme. Les fonctions polynômes راه شفناهم في الدورة الأولى. إذن alors d de f est égal à r car f est un polynôme. Donc l'ensemble des définitions de la fonction polynôme toujours راه هي d de f كتساوي r toujours est égal à r. هذه خص تكون عندكم كقاعدة يعني تميتريزيوها من دابا. c'est une règle qu'il faut retenir. اوكي، يعني قاعدة اللي خصكم تكونوا ضابطينها. يعني دائما ملي كتكون عندكم لا فونكسيون بولينوم توجور لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها هي ار. فونكسيون بولينوم هي لا فونكسيون اللي ما تيكونش فيها يعني لو فاريابل اكس في الداخل ديال لا غاسين كاري، وما تيكونش لو فاريابل اكس في المقام، وما تيكونش في الداخل ديال لا فالور ابسولي. اوكي، هذا هو يعني الشرح المبسط ديال البولينوم. اوكي، دونك اون باس à l'exemple 2. L'exemple 2, on a f de x est égal à 2x moins 3 sur x moins 2. هذا هو l'exemple اللي عطيتكم. دونك هنا كتلاحظوا بأن لا فونكسيون c'est une fonction كتسمى rationnelle. fonction rationnelle يعني جذرية، فيها المقام وفيها البسط. اوكي، هنا دائما ملي كتكون عندكم هاد لا فونكسيون راسيونيل ديما خصكم تردوا البال، دائما كتحطوا لا كونديسيون ديال المقام، لا كونديسيون على المقام. المقام خص يكون دائما كيخالف صفر. اذا شنو كتبنا هنا؟ دو دي اف كتساوي اكس بارتيان تاع ار تيل كو اكس موان 2 ديفيرون دو زيرو. من بعد هنا غادي نرجعو هاد موان 2 لهنا، غتولي عندك هنا اكس كتخالف جوج، دونك اكس ديفيرون دو 2. شنو هي اكس ديفيرون دو 2؟ يعني كاع الأعداد كاملين اللي كاينين في ار باستثناء العدد اللي هو جوج. كيفاش غنعبرو عليها؟ دو دي اف تيغال ار موان 2، يعني لي نومبر غيال كاملين باستثناء جوج، sauf le nombre 2. اوكي،
يعني إكس كتخالف جوج ممكن نعبرو عليها بهاد الطريقة هادي. هادي هي الكتابة ديال لونسومبل دو ديفينيسيون. أو لا نعبرو عليها بهاد الطريقة هادي سو فورم دي زانتيغفال. أوكي R موان دو، دونك إلا خديتو لونسومبل R كاملة اللي هي موان لانفيني حتى البلوس لانفيني، إلا حيدنا منها دو دونك اش غيبقى لينا؟ غيبقى لينا لانتيغفال موان لانفيني دو أو فيرت جوج مداخلاش حيت R موان دو أونيون دو بلوس لانفيني. هاد ليكريتور هادي راه شفناها في لا بروميير بارتي كيفاش كنحولو هاد ليكريتور لهادي. Cette écriture, comment on transforme cette écriture à cette écriture. On passe maintenant à l'exemple 3. ندوزو دابا l'exemple 3. شنو عندكم؟ On a f de x égal à racine carrée 3x moins 2. كتلاحظوا هنا بأن عندكم واحد جذر مربع لا راسين كاري. كما كتعرفوا بأن لا راسين كاري ديما خص يكون الداخل العدد اللي تيكون فيه جذر مربع ديما خص يكون العدد اللي كان في الداخل كيفاش خص يكون دائما موجب. إذا دونك غادي نامبوزيو هاد لا كونديسيون هادي، غادي نحطو هادي دونك دي دي اف تيكالا اكس ابارتيان تاع ار، بحيث هنا نحطو هاد الشرط اللي هو الشي اللي كان في الداخل ديال لا راسين كاري اللي هو 3x moins 6 خص تكون supérieur ou égal à 0. Alors, donc 3x supérieur ou égal à 6. C'est-à-dire que x supérieur ou égal à 2. Ok, 6 على 3. 6 sur 3 c'est 2. هاد l'inégalité هادي ممكن نعبرو عليها sous forme d'un intervalle. Ok, شنو هو l'intervalle؟ Il y a dit de f est égal à l'intervalle fermé de plus l'infini. Ok, يعني الأعداد اللي كتبدا من جوج فما فوق 2 plus l'infini. هذه هي l'ensemble de définition.